الله معكم. صرخة رافعينها أهالي رميش لكل العالم وللدولة اللبنانية ولقيادة الدرك، انه طلبوا انه اخلاء مغفر رميش من قوى الامن الداخلي. بهالطريقة هيدي يعني الدولة عم تتخلى عننا، مثل ما حدث سنة 69 بعد اتفاقية القاهرة، ومثل ما حدث سنة 76 بعد الحرب البغيضة اللي صارت بلبنان. معناته لما عم تسحبوا الدرك من هون معناته تاركين الناس لمصيرها، والمصير نحن مش عارفينه. نحن محافظين على حالنا وعلى بلدنا، 6000 نسمة قاعدين هون من أكثر من 13 شهر. هلا بدكم تيجوا تاخذوا الدرك من عنا. الجيش okay، الجيش بيحافظ على الحدود الخارجية، بس الأمن الداخلي مين بده يدير باله عليه؟ 6000 نسمة مين بده يدير باله عليهم؟ لما بتاخذوا المغفر معناته أخذتونا، لوين ما كنتوا تاخذونا. في محلات تستقبلونا، فيكم تقدروا تستقبلوا هذا العدد من الناس. فنحن بنرفض رفض قاطع انه المغفر يروح من عنا مهما كلف الامر، ولا ورقة صغيرة من المغفر ممنوع تطلع، ونحن كلنا واقفين ومجمعين على الاساس ما بنقبل ابدا ابدا، ومسكرين الطريق، ما راح نخلي المغفر يفل من هون. وشكرا.